أهلا الولاد، باش نشوفو مع بعضنا اليوم diagramme de cas d'utilisation, use case diagramme. Définition. Ben, le use case permettant de structurer les besoins des utilisateurs et les objectifs correspondants d'un système. Il centre l'expression des exigences du système sur ses utilisateurs. Ils partent du principe que les objectifs du système sont tout motivés. به شو نلقاو في وسط الكا دوتيليزاسيون هذه، في وسط شو نلقاو كاليمون في الموديليزاسيون. دونك نلقاو اكتور اللي هو على حسب شنو هو انت السيتياسيون، يعني يوتيليزاتور ادمين. Donc l'acteur هو entité externe qui agit sur le système, opérateur du système. L'acteur peut consulter ou modifier l'état du système en réponse à l'action d'un acteur. Le système fournit un service qui correspond à son besoin. Les acteurs peuvent être classés. Acteurs primaires, ce sont les utilisateurs du système, ou l'acteur secondaire sont les administrateurs، يعني administre le système. باهي كيفاش باش تكون العملية هذه؟ دونك عندنا اكتور وعندنا الفونكسيون تاعنا، اليوز كيس نتاعنا، الاسم تاع. دونك احنا شنو نسحقوا له هذا؟ دي فونكسيون، يعني دي فونكسيون كل حاجة تربطها بحكاية. فونكسيون شنو تعمل باش مربوطة مع شكون؟ الفونكسيون اللي بوتيتر يبدا فيها برشا فونكسيونات اخرين وتربط. واضح؟ تربط انت والريلاسيون اللي عندك. الفونكسيون تربطها فونكسيون اخرى بالريلاسيون نتاعك. فما عندنا تروا تيب نتاع ريلاسيون، وعندنا اكتور دونك تربط بالفونكسيون اللي يعمل فيها. كيما بار اكزومبل عندنا انسان، ولا عندنا مثلا حريف ولا اي حاجه، كاستمر باش يمشي مثلا يجبد فلوس من البنك. دونك شي تكون الفونكسيون هذه روتيري ارجون، تربطها بخط هكاك يكون ما فيش لا فلاش لا حتى شيء. هذا بالنسبه للريلاسيون بين الاكتور وبين الفونكسيون. واضح؟ باهي دونك شوفوا انواع لي ريلاسيون. عندنا ريلاسيون دي جينيراليزاسيون والا هيريتاج، عندنا بروسبكت، وعندنا كليون اجونس. الكليون اجونس هيريتي على البروسبكت. البروسبكت يعمل ريتيري لارجون، والكليون اجونس ياخو لانفورماسيون نتاع الكونت نتاعو. واضح؟ باهي نمشيو توا للانكلوزيون. دونك لانكلوزيون تتربط هذه ما بين فونكسيون وفونكسيون اخرى. دونك مثلا فيرمون تهز ديريكتومون ليدونتيفيكاسيون، تهز. Donc cette relation permet ainsi de décomposer des comportements et de définir des comportements partageables entre plusieurs cas d'utilisation. Ben voilà, relation d'extension. Donc كيف بين deux fonctions. Donc مثلا ناخذ exemple vérification solde d'un compte directement تهز يا ربي الفيرمون دونك يكون فيها vérification sur le compte. Cette relation permet de modéliser les variantes de comportement d'un cas d'utilisation. ناخذ اكزومبل كامل تو اللي احنا بكري تشوفوا بالكعبه. دونك ناخذ اكزومبل كامل. قبل ما ننسى عني ريمارك. دونك l'extend je peux ماهيش اوبليغاتوار. نجم نعملها يعني كيما معناتها ماهيش حاجه ضروريه. لانكلود لا، لانكلود اوبليغاتوار باش تعمل.
الاكستند تعمل في وسط الباج في نفس الباج ولا انكلود في باج اكسترن باج اخرى. فهذه ريمارك ناخذ اكزامبل، قلنا اكزامبل كامل. عندنا كليون ديستون وعندنا كليون لوكال. باش يعمل فيرمون بار انترنت لكليون ديستون، اريتي على الفيرمون دونك فما فيرمون بار انترنت. الفيرمون الكبيره شو نلقاو فيها؟ نلقاو فيها واحده انكلود ايدنتيفيكاسيون، نلقاو فيها extend verification sold count، وبالطبيعة مربوطة بالكليون لوكال. نمشيو للإكزامبل الثاني. هذه دونك هذه سيتواسيون كاملة باش نقراوها باش نفصلوها، ومن بعد نعطيو ريبريزونطاسيون نتاعها. بالنسبة للانكلود والاكستند راهو شغل يعني باش نعرف هذه بالاكزرسيسات تشد واضحة. يعني بعد انك تعمل اكزرسيس ولا حاجة تاج تلقاها فونكسيون ولا حكاية ديريكت تقول هذه ديريكت اكستند، هذه ديريكت انكلود. يعني بالممارسة تعمل برشا اكزرسيسات، تمرن برشا، تنعمل ان شاء الله ديز اكزرسيس تمام برشا باش ديريكت اي خاطر برشا حاجات يتعاونوا يعني دونك ديريكت تحطها يعني اكستند ولا انكلود. ناخذ السيتواسيون تاعنا هذه او باش قال اون فيو دو لا ميز ان بلاج تاع لوجيسيال dédié d'un logiciel Excel. Donc هذا ما يهمناش فيه. Ce logiciel s'adresse à différentes catégories de réseaux. Il doit servir principalement à ديما ناخذ حاجة اللي نستحقوا لها. دونك هذا مثلا par exemple هذا ما نشوفوش، هذه ما نشوفهاش. Tous les personnels de l'entreprise peuvent consulter le système. Donc من توا نبدأ ركز soit pour vérifier qu'un produit particulier existe, soit pour un parcours libre des informations. Toute consultation doit être précédée d'une authentification légère dans laquelle la personne précise son nom et son service à des fins de statistiques ultérieures. Les ingénieurs peuvent effectuer différentes opérations de mise à jour pour les produits dont ils sont responsables à jour de modification des informations sur les produits. Donc نلقاو فما mise à jour donc نلقاو فيها l'ajout, retrait ولا modification. كمل. Ces opérations doivent être précédées d'une authentification plus approfondie, lors de laquelle l'ingénieur précise son nom, son service et donne un mot de passe qui est vérifié en contactant le système de gestion du personnel. Toutes les opérations, consultation et mise à jour donnent lieu à un enregistrement dans le journal des accès et peuvent optionnellement s'accompagner d'une impression des documents accédés. Faire identifier les acteurs du système, identifier et réaliser les cas d'utilisation. يعني أنا باش نعملو دونك السي نلقاو فيهم الحاجات هذوما باش نعملوهم. أكثر حاجة لازم نركزو عليها الفقرة يعني نقراوها ونتمعنوا فيها مليح خاطر لازم تتفهم، وأقل ديتاي يعني لازم يتحط. تحبوا قبل ما نبداو قبل ما نشوفوا سوليسيون نحاولوا ما نعرفش اللي مش نحل باش نخدمها من الاول جوست نحاولوا معناتها كان نطلعوا ابري شنو فما موجود. باهي دونك اش عندنا نحكي؟ عندنا انجينيور واضح وعندنا بيرسونيل. دونك انجينيور يتعب على البيرسونيل.
هذه حاجة يعني فاكتورات عرفناهم، سي بون عرفنا. باهي فما كونسيلتي، يعني فما كونسلتاسيون. كونسلتاسيون شو فيها وحيدة اكستند فيريفي، واضح، فيريفي. وبعد شو نلقاو، يعني كي يبدا فيريفي، انا علاش قلت اكستند، خاطر حاجة في وسطها، كي حاجة باش تهزك بلاصة أخرى، باش تهزك حاجة لبرا، دونك تولي تعمل انكلود. هذاك علاش اني اخترت الاكستند، واضح. باهي دونك باش نلقاو اوثنتيفيكاسيون، باش نلقاو اوثنتيفيكاسيون هذه باش تكون انكلود. شنو اخر؟ اوثنتيفيكاسيون فيها نو سيرفيس اكسيتيرا. وباش نلقاو سون سيرفيس، باش نلقاو باهي الانجينيور يعمل ميزاجور. دونك فما لاجور ريتري موديفيكاسيون authentification puis son nom et son service. Il donne un mot de passe qui vérifie l'encodement de gestion. نلقاو enregistrement journal، نلقاو enregistrement دونك الجورنال هذه بالنسبة للكونسلتاسيون والميزاجور، دونك مربوطة ببعضهم. يعني شو معناتها؟ يعني كونسلتاسيون نتاع الكونسلتاسيون نتاع البيرسونيل والميزاجور نتاع الانجينيور مربوطين ببعضهم. شو باش مربوطين؟ بالانجسترمون جورنال. باهي خلينا نشوف، خاطر مش نحكي كيكا منكمش باش تفهموني بالكدا. دونك خلينا نشوف، شوفوا كيفاش باش تكون. دونك فوالا شو قلت توا، عندنا امبلوي ولا بيرسونيل، معرفش عندنا امبلوي ولا بيرسونيل مش مشكل. وعندنا انجينيور، فما ميزاجور ولا فما اوثنتيفيكاسيون، اوثنتيفيكاسيون ولا يا ربي فما انجسترمون جورنال والكونسلتي. دونك هذه وهذه مربوطين ببعضهم. هذه الريلاسيون اللي معناتها اللي العلاقة ما بيناتهم، يعني اللي يتزبطوا فيهم. باهي في الكونسلتاسيون احنا شنو قلنا؟ فيريفي برودوي وباركور لي انفورماسيون، اوثنتيفيكاسيون ليجير. هذه بالنسبة للكونسلتي. ميزاجور شنو فيها اجو ريتري موديفيكاسيون. authentification approfondie. authentification approfondie مربوطة بالauthentification ليجير، هذه قلنا عليها. لحظة أول. Donc ces opérations doivent être précédées d'une authentification plus approfondie, lors de laquelle l'ingénieur précise son nom, son service et donne un mot de passe qui est vérifié en contactant le système de gestion personnelle. دونك هكاكا باش تكون البريزونطاسيون. فما حاجة مش واضحة دونك تكومنتيو